يلا مع السلامة، bye bye. خل اصعد، bye. يلا يلا يلا. باسم. يا بلا. باسم، عيني وياك باسم، لك عيني باسم، تساعدني وياك. صدق كذب؟ على كيفكم يا معودين، مرة كبيرة، خليني اصعد. على كيفكم عين، على كيفكم، على كيفكم. صوتها يلعلع. يلا دمشي يا عيني، دمشي دمشي. شبيك ما صعدتني وياك؟ شبيك ردت على وجهي، سويت نفسك نايم يا عديم النخوة. تفضلي، ماكو مكان، تفضلي تفضلي. لا شكرا، خليك مرتاح، ما اريد اكلفك. لا على وقتك، ladies first، تفضلي. شكراً. معقولة ما حد يسوي مجال للجمال؟ تدللين على وقتك. شكراً. شو يقولون علينا احنا العراقيين؟ ما عندنا اخوة، رجولة، شهامة. ليش انا مو ladies first؟ وين هالنخوة والشهامة؟ بسيطة باسم، بس اوصل للبيت اذا ما اقول هالسحر على كل شيء بعيني. شلون قعدتك؟ حلوة ان شاء الله؟ الحمد لله. انا اختاريت هذا المكان متقصد، مرد يم الشباك، اخذت ركن. انت ظل باوع الطش، دي باوع منا. وين رايحة؟ للبيت؟ إن شاء الله بيتكم قريب. أنا بالحقيقة ما أركب باص لأن عندي سيارة، هاي أول مرة. بس طلع الباص كلش حلو يخبر. على كيفك بال brake؟ شنو هاي؟ آسف. لا عادي. brake.